اجمع لي بقى كده يا ابن اللعيبه عشان نحط التشكيل اللي هنلعب بيه قدام طلائع الجيش. مبدئيا كده هنلعب في حراسه المرمى بوسام ابو علي. بقول لك ايه يا عم كولر، الدنيا صيام يابا والواحد خلقه في مناخيره تمام، فمش ناقص حرق الدم وعكننه وفزلكه في التشكيل اللي هننزل بيه قدام طلائع الجيش. احنا هنلعب بالتشكيل اللي هقول عليه دلوقتي ده. اسمع، في حراسه المرمى هنلعب بمصطفى شوبير، ركز معايا، وقدامه مصطفى العش واشرف داري، الاثنين دول يلعبوا مع بعض. باك شمال كريم الدبيس وابوس ايدك ما تتفزلك، وباك يمين لعب لي بقى عمر كمال عبد الواحد المره دي، عايز اشوفه من اول الماتش. وفي نص الملعب هنلعب بمين بقى؟ هنلعب بمروان عطيه وعمرو السوليه وامام عاشور. حلو كده، جميل الكلام. وبقى تلعب لي بن شرقي اساسي من اول الماتش، وتلعب لي وسام ابو علي وجراديشار الاثنين مع بعض. ازاي؟ هو ده التشكيل اللي تلعب بيه. ماشي، انت صح، معاك حق، التشكيله دي فعلا احلى. ولا تعصب روحك ولا تضايق نفسك، رمضان كريم. وانتوا كمان اكتبوا لي في الكومنتات توقعاتكم لنتيجه الاهلي وطلائع الجيش. مستنيين ايه؟ يلا اكتبوا لي.